السلام عليكم حبايبي. فيديو اليوم راح اشرح لكم شلون تحصلون على 300 eFootball coins بشكل مجاني. لهذا قبل ما نبدا بالمقطع حطونا لايك واشتركوا بالقناة وانشروا المقطع لاصدقائكم حتى الكل يستفاد. وايضا لا تنسوا الدعاء لاهلنا واخواننا في غزة والسودان والادلب، ربي يحميهم، امين يا رب العالمين. وانستغرامي بالوصف اذا تعملوا لي follow فضلا وليس امرا. وهسه نقدر نبدا بالمقطع، هيا انطلقنا. تعني ولد اول اشي احنا عندنا بتسجيل الدخول 50 eFootball coins اللي راح تكون اخر وحده في حملة ال festive season. زين، هسه عندها 50. طيب، هسه وين نجي؟ هسه نجي على المباراة، ثم نجي على فعالية الوضع التنافسي اللي هي ال PvP على قولتكم، او مش على قولتكم، باللغة الانجليزية، اللي عندها اللغة الانجليزية، فعالية الوضع التنافسي. وهسه اول ما ندخل على فعالية الوضع التنافسي راح نجي على national teams، وب national teams عندنا 50 eFootball coins مثل ما تشوفون. هاي كم صارت؟ هناك 50 وهناك 50، 100. وهسه اذا نجي على Spanish clubs هناك كم عندنا صاروا؟ وهنا ايضا عندنا 50 وصاروا 150. طيب، بس تقول زين هاي 150، انت قلت 300 النا. طيب حبايبي، تتذكرون قبل فترة كان في حدث اسمه ليومتر؟ اكيد تتذكرونها، يعني اغلب الاشخاص يتذكرونه. واحنا كنا قريبين على مهمة ال 650 مليون جول، ونعم هذه المهمة تمت. ونعم حبايبي، طبعا هاي المهمة تمت حقت 650 مليون وراح يعطون الجوائز. طيب حبايبي، راح نستلم كل هاي الجوائز في 11/1/2024 اللي هو الخميس الجاي. راح نستلم من حملة ليومتر 150 من عملات ال eFootball، وايضا خمس برامج تدريب المهارة. يعني هسه كم صاروا؟ هناك عندنا 150 وهذه 150، صار عندنا 300 eFootball coins. وبس حبايبي، هنا وصلنا نهاية هذا الفيديو. لا تنسوا من لايكاتكم وتعليقاتكم الحلوة، وايضا لا تنسوا الدعاء لاهلنا واخواننا في غزة وادلب والسودان، ربي يحميهم، امين يا رب العالمين. وانستغرامي راح تلقونه بالوصف لو تسوي لي متابعة فضلا وليس امرا. واذا همين عندكم اي سؤال تفضلوا بالانستغرام جوا. وبس حبايبي، لايك واشتراك، والسلام عليكم.